السلام عليكم، مرحبا بكم ناس اكادير، ناس انزا. جبت لكم شي حاجة اللي top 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 واعره. محل خطير كيبيع اواني، عرفتي الفخامه ما شاء الله، وشي حاجة اللي راقية واعرة بزاف، qualité زوينه. شوفوا كلشي غتشوفوه بعينيكم. شي حاجة واعرة. انا بعدا هاد المعينات ما شاء الله ما شاء الله حمقني. المحل حتى هو تبارك الله فنيون متنوع، فيه البلاستيك وفيه هاد الشيء يعني البديع، فيه ديال الزاج، فيه الطبيسلات، فيه بريق، يعني اي حاجه يعني متنوع بزاف كما كتشوفوا. وحتى المعاملة top واعره. انا غير كنت دايزه يعني نشوف المحل عجبني ما شاء الله كيف ما كتشوفوا. شوفوا يعني هادو ديال القهوه، ترموسات، شوفوا يعني منوعين، شي حاجة خطيرة خطيرة ما شاء الله كيف ما كتشوفوا بعويناتكم. يعني وحتى يعني مازال الصورة عندي راه ما عطاتش حقها الاواني كيف ما كتشوفوا. وان شاء الله 2 ans يعني راه يعني المحل راه كاين في الطريق ديال السويقه ديال تدارت، يعني حدا المسجد ديال السويقه. وان شاء الله راه يعجبكم. كاين تما السيدة راها انسانه التعامل زوين، وان شاء الله الاثمنه راه غيعجبوكم، كل حاجة بطبيعة الحال ثمنها، ولكن شي حاجة واعرة. شوفوا شوفوا شي حاجة راقية. هاد الترموسات هذا دي من البديع بالكويسات ديالو واعر، فناجين مع هاد الشي ديال هذا الفراقات راهو خطيرين ما شاء الله. يعني انا هادشي الصراحة حمقني، ما كرهتش نشري المحل كله. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش like واشتراك، ان شاء الله يعجبكم المحتوى، وشجعوني شجعوني بشي commentaire. انا غادي نحط لكم العنوان بالضبط يعني في صندوق الوصف، وبسلامه عليكم.